خواتي صباح الخير، كيف حالكم؟ هل انتم بخير وعلى خير؟ اليوم الغزالات ديالي غندير لكم الفيديو من اكسيون البنات. المهم الغزالات ديالي كيف ما كتشوفوا معايا جيت ندير لخواتاتي دويره، اختكم مريضه قبلوا عليا، قلت ما نخليكمش بلاش. شوفوا رانا حنكي هذا مفشوش وهذا حنكي منفوخ ليا بالدرسه اللي كنت عمرت ديك المره. المهم الغزالات ديالي ما تمشيو فين، خليكم معايا نوري خواتاتي الجديد ديالي. هانتوما هادو عاد جابوهم، ما كانوش نهار السبت. ها هما خواتاتي اللي بغاهم. هذه الباك الكبيره فيها 39 وهذه الباك الصغيره كيف ما كتشوفوا البنات فيها 16. المهم هذا راهم عاد جابوا هاد المعلقات هادو البنات ب2 اورو و 56 فيهم 6. كاينين من هادو حتى هما، وكاينين هادو البنات 2 اورو و 56. الصراحه رخاص، فيهم جوج، فيهم وحده هكا وحده هكا. شفتوا البنات هانتوما، والاثمنه الصراحه مناسبه. هادو لي بلاطو جابوا هادو فيهم 10 الوحده تاع البنات، اورو 39 اورو 39 البنات. هاد جابوا الحكاكه اللي فيها الريوس هانتوما 9 اورو 99 البنات. هذه ديال كونفليكس حتى هي دايره 10 اورو بالنسبه للعيالات اللي كيديروا داكشي منظم ومتيول. الغزالات الجديد هانتوما هاد لا ماشين، هادي البنات نتاع الكابوتشينو. هذه كتديري فيها هنايا القهوه، وهذه باش كتغلي هنا مزيان كتخرج هكذا في الصوره البنات. ها هي اللي مجرباها تعطينا تجربتها. هذه البنات عاد حطوها، راهم كيحطوا السلعه البنات، هادو ما كانوش عاد كيحطوا السلعه هنايا. هانتوما البنات ما عاودوا جابوا هادو، ولكن هادو البنات ما كيدوروش. شفتوا كي دايرين ديال الخشب، كتجي فيهم الحطه زوينه. دايرين البنات 6 اورو 95 كيف ما كتشوفوا. وكاينين هذا اللي كيدور البنات، هذا هو اللي كيدور في داك الديسك البنات كيدور. شوفوا هذا داير حتى هو 6 اورو. هانتوما 6 اورو 95. راه ما كانوش بقاو، كان كلشي تباع، راهم عاد حطوهم هادو البنات. تشوفوا هادو شحال فنين هادو البنات. انا نعطيكم فكره بالنسبه اللي باغي يدير فيه لي بيجو حلقات داكشي الصغير اللي كيتلافوا داكشي ويحطوا فوق ميسيتا ديالو اولا فوق الكومود ديالو، اولا البنات هادو تحطوا فيهم حتى بريستيج، مثلا شي حليوه تميره بريستيج، شي لعيبه هكذا زوينه وديرهم هكذا في البواطه. يعني تكوني غير انت مثلا انت وشي 3 صحيباتك ولا انت وصاحبتك وكيتحطوا فوق الطبله بحال هكا كيجيو واعرين. ديري ليهم البنات هنايا اورو 99. الغزالات هادو شحال فنين، هادو تنظموا فيهم لي بيجو ديالكم، العكوره ديالكم، الشيتات ديال الماكياج، داكشي كاع اللي عندكم كتير فوق الكوموند كتستفوا هنا كيجيو زوينين. هادو البنات تقدروا تنظموهم حتى في الكوزينه، ديروا فيهم مثلا معلقات صغورين، عطا الله ما ديروا فيهم حتى في الكوزينه الا عندك شي بلايصه، اولا ديروا فيهم مثلا القهوه هكذا اتاي، وديروا فيهم القهوه، ديروا فيهم دوك الصوبريات نتاع السكر. يعني عندهم عده استعمالات، يعني الصراحه زوينين. نشكر لكم واحد المرطب ديال الوي فيغا اللي هو زوين زوين زوين. هانتوما هو هذا مرطب البنات نتاع الجسم غزال، يعني اي واحد يقدر يرطب به الجسم ديالو. راكم كتعرفوا الوي فيرا يعني فيها عده فيتامينات، يعني راه كاتبين هنايا شنو فيها بزاف. وفيها البنات اللي مقرا فيها فيتامين اي، فيها بزاف د الحوايج. وانت تجيو البنات وقراو غير هو اللي نرسم لكم عليه انه مرطب جد جميل للجسم البنات. كاين هنايا وصراحه رخيص اورو 35 البنات. شوفوا الثلوج الثلج البنات. انا عارف. شوفوا الغزالات ديالي ثلج. الاجواء في دورتموند، الاجواء جميله ولكنها مقنطه يا اخواتي. مهم الغزالات ديالي اليوم غادي ندخل ان شاء الله معكم الدي ام بالغزالات، غادي نقضي فيه الغرض ديالي، وان شاء الله غادي نوريكم هذاك الدواء نتاع الكحه ولا السعال الدراري الصغار اللي هو كيكون زعما زوين ومخدوم غير بالاعشاب والصراحه ما نعاودش لكم، عندهم زوينه البنات. المهم الغزالات ديالي انا غادي ندخل، بغيت نوريكم الاجواء ديال الثلج زعما. هانتوما هاد الثلج يا اختي. المهم اختكم راه هكا، والله ما بغيت نخليكم تساينوني بلا فيديو ضروري. وإلا قديت البنات غنقدر ندير لكم لايف في الليل، الا قديت راه غنعلمكم ندير لكم ان شاء الله لايف في الليل.
شكرا معايا على اللحظات. انا غادي نوريكم الاول هذا البنات نتاع الكحه ديال الدراري الصغار. هذا خاص بالليل، الدراري الصغار البنات في الليل كتمجد عليهم الكحه، هذا خاص بالليل. ولكن بغيتي تعطيه ليه في النهار عطيه ليه. هذا البنات مخدوم من الزعتر والعسل، يعني ما فيه لا كحول لا حتى شي حاجه، طبيعي البنات. وكاين واحد اخر اللي كيكون هنايا على ما اظن، المهم كاين واحد اخر حتى هو اللي زوين، ديريه ليهم بالنهار وبالليل. البنات ما بقاش لان كلشي وليداتو تبارك الله مريض. هذا غناخذوا البناتي ننصحكم بها الغزالات ديالي، هو هذا زوين. انا بناتي كتمجهد عليهم الكحه بالليل كتقتلهم، وهذا هو الدواء ديالو. غزالات هذا الكحه الناشفه، هذه اللي فيه الكحه الناشفه، اللي فيه ديك الكحه يعني شنقول لكم، اللي فيه الكحه ديال بصح، اللي كتلقاي الحلق ديالو كينشف وكتجي حاشاكم ديك هذيك حاشاكم عزكم الله ديك الخنونه هنا في الحلق، واللي حلقو كينشف. هذا دقه بطله حتى هو زوينه البنات. غناخذ هذا البنتي الكبيره وهذا البنتي الصغيره. بالنسبه للاعمار البنات هذا غادي يكونوا دايرين فيه الاعمار، يشربوه الدراري ابتداء من عامين البنات، ابتداء من عامين. هانتوما وديروا له هنا الترجمه راه فيه كل شيء. وهذا الغزالات ديالي حتى هو ابتداء من 12 عام. هذا البنات هذا من 12 عام الغزالات ديالي. وكاينه هاد الباستيه هذه اللي داخل فيها العسل بمذاق المونك البنات. هذه يستعملوها الوليدات الصغار من 6 سنين الفوق، وديريها حتى انت، يعني كتساعد الكحه. وحتى اللي وليداتها يعني من 6 سنين الفوق ما كيبغوش يشربوا السيرو، عطيوهم غير هذه نصوها بحال الحلوه غتعجبهم. هذه البنات زوينه للكحه وفيها اعشاب طبيعيه، والعسل ما فيها حتى شي حاجه يعني مضره بالصحه. زوينه هذه البنات، خذوها على حساب. البنات غنشارك معكم واحد شامبو لتكثيف وتطويل الشعر، كيقوي الشعر وكيطول الشعر. زوين هذا البنات بزاف. نشكروا لكم. ها هو هنا من البنات ديال 4.95 4.95 كيقوي الشعر وكيطول الشعر. بالنسبه للناس اللي شعرهم خفيف، اللي كيطيح لهم، اللي ما كيطول لهمش الشعر، هذا البنات تبعوه، ماشي ديروه مره وجوج وتقولوا ما دار لي والو. هذا زوين البنات وعن تجربه. ها هو بغيت نتقاسم معكم حيت زوين الصراحه، يستاهل البارطاج معكم. نتوما كيف ما كتشوفوا هنا فيغان وبدون سيليكون، يعني ما فيش دوك المواد اللي غادي يضروا لكم الشعر ديالكم. بدون سيليكون، ها هي مكتوبه هنا اون سيليكون وفيغان، يعني نباتي 100%. غزالات هذا هو اللي شكرت لكم. وهنايا الزيت، هذا الزيت ديال الكوكو اللي واعره البنات بزاف، ننصحكم بها. واخا دايره 4.95 ولكن غزاله البنات فيغان. اول حاجه نباتيه وواعره بالنسبه لشعرهم، الشعر التالف، يعني الشعر اللي كيكون كيتشوك، الشعر اللي كيكون عندكم مهم اي مشكل للشعر. هذا البنات دقه بطله لجميع مشاكل الشعر. هذا السيروم هذا زوين البنات، ننصحكم به حتى هو تاخذوه وجربوه. اللي شعرها مشنتف، شعرها واقف، اللي كيطلعوا له داك الزغبات، اللي الشعر ديالها خفيف، اللي الصراحه زوين هذا، ننصحكم به. ما نعاودش لكم البنات، فيه 150 ملي. المهم الغزالات ديالي هذا جهدي عليكم ديالي. هانتوما كيف ما كتشوفوا صافي خرجت من الدي ام. البنات هادو هما السيروات اللي خديت لبنتي، كيف ما قلت لكم وكيف ما شرحت لكم. خديت لبناتي بجوج، واحد ديال الصغار وواحد تقد تشربوا معاهم حتى الكبيره، وواحد اللي خاص يعني من 7 سنين الفوق. المهم الغزالات ديالي كيف ما كتشوفوا معايا. نتمنى ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم. رانا البنات كاو رانا مريضه، ولكن قلت مادام خرجت نقضي شغلي، والا غادي ان شاء الله اخواتاتي ندير لكم حتى نتوما الفيديو ديالكم. ما نخليكمش كتستناوني وتبقاو تسولوا وتقولي اسماء. المهم الغزالات ديالي نتمنى لكم كل التوفيق. شكرا لكم. اللي مريض الله يشافيه والله يشافي لكم وليداتكم. خواتاتي اختكم راه هكا تكنيك وعفتوا فيا الجوع، غادي نمشي ندخل ديريكت البنات. شوفوا اللي حداه والديه يحمد الله ويشكروا. انا دابا مريضه ومسخسخه وتابعني الدار، تابعني الغدا. ايوا الله يسهل الامور وصافي. المهم الغزالات ديالي كما قلت لكم انا باقا بلا فطور، فيا الجوع، غادي نمشي دغيا نصب الغدا باش يطيب بكري البنات ونتغدى. المهم الغزالات ديالي نخليكم ان شاء الله حتى الفيديو جديد. ما تنسوش البنات اللايكات، بارطاجيو البنات اللي عزيزه عليه، اللي باغا تعاوني باش تبان القناه ديالي باقا ما بايناش. المهم الغزالات ديالي نخليكم ان شاء الله حتى الفيديو جديد. ونوح عليكم، باي باي.